صوت هسه اكو موجود؟ ها؟ ماكو صوت؟ ليش تشتغل سماعة؟ ماكو صوت؟ هسه موجود الصوت ان شاء الله؟ تمام. مساء الخير والعافية على كل متابعين مجوهرات مهند العكاشي. نمسيكم بالخير والعافية والصحة والسلامة. رجعنا لكم بث جديد وعروض جديدة وتخفيضات جديدة من مجوهرات مهند العكاشي. جايب لكم قطع حلوة وراقية وجميلة ومستوردة من أرقى المناشئ العالمية، كله ذهب خليجي وإيطالي وتركي. راح نسوي لكم عرض تخفيضات أجور الغرام 2000 دينار للغرام الواحد، وعندنا كم قطعة على 3004. أكثر البضاعة راح تكون أجورها الغرام 90% من البضاعة أجور الغرام 2000 دينار فقط. سعر الذهب اليوم 440 نبيع و430 نشتري ونبدل على 435. طبعا اليوم موعدنا للقرعة، اليوم موعدنا للقرعة مال هدايا، هدايانا اليوم موعد القرعة مالتها، فنريد من عندكم تفاعل كلش قوي. مسجلنا الاسماء الاشخاص الاكثر تفاعل ويانا بالصفحة، ونريد من عندكم مشاركات حتى كذلك المشاركين ندخلهم بالقرعة ويانا ويدللون. زبائننا الكرام، قطع اليوم جايب لكم تحف وتخبل وتجنن، واجورها الغرام 2000 دينار، ارخص اجور على مستوى العراق. دزينا لكم مشاركات خاص شذرة الزمرد تدللين. يلا بنات، مشاركات قوية اليوم، البث خليه يصعد لان اليوم موديلات تحف واجور الغرام 2000 دينار. محمد الناصري تمت المشاركة، عاشت السماء المنتظر آية الرزق، الله يحفظك ويخليك. نورهان حسين مساء الخير والعافية عليك. محمد الناصري موفقين، فراش سعادة نورت يا غالي الله يحفظك. ام فقار اليوم ماكو بالمحل، اجيت اليوم فرع متواجد بفرع ميسان، اليوم ما متواجد بفرع الوفاء، موجود بفرع ميسان. اليوم البث مالتنا من فرعنا الكائن كوفة حي ميسان داخل مجمع جوهرة العرب. البضاعة اللي راح اعرضها متوفرة بفرع ميسان. اي حجز على الواتساب تحجزون على الرقم مال مسار 0782 68 31974. ارجع اكرر الرقم حتى اللي يريد يراسل على البضاعة هاي جديدة يراسلنا على رقم مسار اللي هو 0782 683 1974. هذا الرقم يرد عليكم مسار ويحجز لكم اي قطعه تعجبكم، يحجز لكم اياها، يعطيكم وزن وسعر. نبلش اللهم صل على محمد وال محمد باول قطعه تجنن، قطعه ما ملبوسه جديدة. هالسنة الفراشات ترند، شوفوا جمالها. set فراشات يجنن كامل، full set، ترى التراكي والميداليه والمحبس والسوار، كل هذا اجوره الغرام 2000 دينار. شوفوا الجمال، كل هذا الجمال اجوره الغرام 2000 دينار. set فراشات يجنن، يعني تلبسه لازم تطير، ساعة تطير ايدها، ساعة تطير اذاناتها، ساعة والمزن مسار. والله عليك. شوفوا لي جمال هاي الفراشات، كلها اجورها الغرام 2000 دينار فقط. ارخص set ايطالي ويجنن full set، شوفوا الجمال مالته، تموت هاي القطعة، احلاهن وتحداهن الفراشة تجنن. الله يحفظ محمد ناصري آية الرزق. اليوم النت عندك ضعيف، ليش مو واضح البث؟ مو واضح؟ اجور الغرام 2000 دينار. ايش قد الوزن؟ طبعا احنا مثل ما نعلمكم دائما اول فقره نسويها كيفية تعليم حساب الذهب. روز السلام عليكم، دا اتابعك من بغداد. موجود توصيل، موجود توصيل كل محافظات العراق. مثل ما اول فقره نعلمكم اياها هي كيفية حساب الذهب، حتى من تشترين قطعه تعرفين انت فعلا دافعه اجور 2000 لو دا يكذب عليكم الصايغ. فاول فقره تعلموها هي شلون نحسب الذهب. شلون نحسب؟ قلنا لكم ثلاث فقرات. الفقرة الاولى نعرف سعر الغرام، سعر المثقال الذهب بيش، نقسمه على 5 يطلع لنا سعر الغرام. الفقرة الثانية ايش قد الاجور، ورا ما نطلع الفقرة الاولى سعر الغرام الذهب نضيف له الاجور، صار عندنا الفقرة الاولى سعر الغرام الذهب، الفقرة الثانية سعر الاجور، الفقرة الثالثة هو تضربون هذا المجموع سعر غرام الذهب والاجور في وزن القطعة. الخطوة الثالثة بعملية كلش بسيطة وسهلة، وتعرفون سعر القطعة اللي تريد تشتروها بدون ما تعاملون الصايغ وتتعبوه وتعبكم. عملية كلش بسيطة وسهلة. لن انكسر. شلونك ابو سيف؟ الله يحفظك ويخليك كل الهلا. 10 غرام يعني اليوم مثقال 440، تقسموا على 5 طلع الغرام ايش قد؟ اول فقره 88، سعر الغرام الذهبي 88. الفقرة الثانية الاجور ايش قد؟ 2000 دينار، 88 زائد 2000 راح يطلع الغرام 90 كامل مع الاجور، 90,000 الغرام كامل مع الاجور. اضربوه في وزن القطعة، القطعة ايش قد وزنها؟ 10 غرامات و600، 10 غرامات و600 في 90 راح يطلع سعرها 955. هذا الجمال 955,000 دينار. أم مملكتي مساء الورد يا معود، اكو ناس راح يموتون من الفراشات يا ستار يا ربي. ليش؟ افضل اعمال الصلاة على محمد لن انكسر، اللهم صل على محمد. عاش ليش. نورهان حسين ما شاء الله كل الهلا، فداك روحي يا علي، اللهم صل على محمد. نورتي حمودي، حمودي اللهم صل على محمد. الفراولة الحمراء تمت المشاركة، عاشت ايدك. 955,000 هذا السيت الايطالي، اجور الغرام 2000 دينار فقط. هاك مسار. يلا كل شخص يسوي مشاركة يدز لي اياها على الخاص واسجل اسمه. بلاش عندنا بعد، خلينا نطيق لنا التخامة نخلص من عندها. شوفوا لي هذا التخم ابو الورد، زينة وخزينه. شوفوا لي هذا الجمال، اللهم صل على محمد وآل محمد. اجور الغرام ايش قد؟ 2000 دينار. اجور الغرام ايش قد؟ 2000 دينار فقط. رجاء شوي الاتصالات وقفوا لي اياها على ما اخلص بث. شوفوا لي هالجمال والاناقه، هذا التخم روعه، جمال واناقه وروعه، واخوان زينة وخزينه، زينة وخزينه. ليش؟ لان اجور الغرام 2000 دينار، بلاش البلاش. طارق العبد الله ما شاء الله كل الهلا. سجا شنو ها؟ سجا شنو؟ ايش قد الوزن مالته هذا؟ وزنه 61 غرام، 61 غرام و420. شوف الفخامة هذا كله 61 غرام، 61 غرام و420. هذا زينة وخزينه. اللي تريد تاخذ هاي القطعة هم جمال وهم اناقة وهم ما تستثمرين بالذهب بيها، لان ما راح تخسرين اجور الغرام، فقط 2000 دينار. 2000 دينار بهيج قطعه تحفة، يعني بلاش البلاش. 61 غرام و420 على اجور الغرام 2000 يطلع 5,525,000، 5,525,000 اجور الغرام 2000 دينار. سجل خالدي، ايوه نعم، هسه سجل خالدي اسجل تمرين امر. سجا الخالدي انجلش، سجا الخالدي. ما تعطي رفض، هذا موتنا الرقم، اعطيه رفض ويرجع اتصل. اجور الغرام 2000 دينار، ارخص اجور على مستوى العراق. رزان، رزان، ليش ما تجاوبني؟ ليش ما جاوبك رزان؟ مدا هاي انت تتصلين عيوني، مو تشوفين دنبث. هاك مسار. يلا زبائننا، عندنا قرعه، نريد على السريع نسوي البث، فريد من عندكم تفاعل حتى نبلش بالقرعه. قرعتنا اليوم على ساعات Apple Watch، قطعتين للاشخاص الاكثر تفاعل دخلوا ويانا بالقرعه. هاي الاسماء دخلوا ويانا بالقرعه، كل شخص مسوي مشاركات ويا مجوهرات مهند العكاشي راح يدخل بالقرعه. يلا نبث بس على السريع الموديلات اللي عندنا حتى نبلش بالقرعه. اللهم صل على محمد وال محمد. ميدالية تحفه، ميدالية جمال واناقه، واجور الغرام ايش قد؟ 2000 دينار فقط. اجور الغرام 2000 دينار فقط. الوزن مالتها 25 غرام و500، 25 غرام و500. اجور الغرام 2000، تطلع 2,295,000، 2,295,000 دينار. اجور الغرام 2000 دينار. عزيزة الزهراء سجلني، اذا دازة مشاركاتك اسجلك. هاي عزيزة الزهراء، زين، يلا تدلين، سجلتش، تمرين امر. محمد علي، سنوات الضياع، تمت المشاركة، هاي راح اسجل سنوات الضياع. سنوات الضياع، هاي سجلناها سنوات الضياع. ودليل مشاركات زبائننا حتى تدخلون ويانا بالقرعة. شوفوا لي هاي ميدالية آية الكرسي. اللهم صل على محمد وآل محمد. ميدالية آية الكرسي. طارق العبد الله، هذا طارق العبد الله تدلل. لعد وين كنتوا؟ صار لنا اسبوع نصيح سووا مشاركات ودزوا لها. طارق العبد الله، طارق العبد الله سجلناه. شوفوا لي جمال هاي آية الكرسي، اجورها الغرام 2000 دينار فقط، ارخص اجور على مستوى العراق. اجور الغرام 2000 دينار. هذا البث موجود في فرعنا الكائن كوفة حي ميسان داخل مجمع جوهرة العرب، هاي البضاعة. اما فرعنا الاول البث مال البارحة شفتوه، اجور الغرام 2000 دينار. ديك البضاعة البثيت البارحة بفرعنا الاول نجف حي الوفاء مجمع جوهرة العرب، وهاي البضاعة بفرعنا الثاني كوفة حي ميسان داخل مجمع جوهرة العرب. هاي الميداليات الكرسي 15 غرام و240، اجور الغرام 2000، تطلع 1,370,000، 1,370,000. اجور الغرام ايش قد؟ 2000 دينار فقط. هاك قرآن خليجي، الوجه شكل قرآن والظهر آية الكرسي، الظهر آية الكرسي والوجه شكل القرآن الكريم. اجور الغرام 2000 دينار. وين هاي؟ اعطيني هاي الحمراء. ايه هاي السوداء. حتى يكون واضح. السوداء وينها؟ لا السوداء ما واضح. شوف. تعال شوف. هذا القرآن وزنه 20 غرام و120، 20 غرام و120، اجور الغرام 2000 دينار، راح يكون سعره 1,810,000. شنو هذا؟ انتبه له بابا. شوفوا لي جماله، لا تهز الميز. 1,810,000. هذا الوجه شوفوا لي يا جماله، وهذا الوجه الآخر آية الكرسي. خياطة من رقية الأسطورة، الله يرزقك من أوسع أبوابه، الله يحفظك. هاك بابا. خياطة أم رقية الأسطورة. عندنا هذا القرآن عراقي، بس هاي القطعة عراقية. العراقي انتو انا دائما فهمكم وعلمكم عليه. العراقي اليوم ضي القمر، استاذ مهند ليش ما جاي تسجلني؟ صار لي اسبوع انا داز المشاركة مسجلك عيوني. ترى ذني اسماء مسجلها، ذني اسماء مسجلهن، شوفي كلها مسجله، شكو شخص داز مشاركاته مسجله. يعني هسه ليش تخلينا شو اسمه موجود اسمك ضي القمر، انا متاكد ما عنده موجود، اذا ما موجود اسجله. ها هذا انا باخر البث راح اعيد الاسماء. شوفيها ضي القمر، ضي القمر، سجلتك، بس اذا متكرر اسمك اطلعه. شوفوا لي هذا القرآن عراقي، هذا شنو العراقي؟ العراقي سعر المثقال 410، المثقال الخليجي شقد؟ 440، مثقال عراقي شقد؟ 410. يعني مثقال الخليجي 440 تقسيم 5 يطلع الغرام 88، اما العراقي 410 تقسيم 5 يطلع الغرام ب 82. تمام؟ درة علي الموسوي، اسعاركم مناسبة، الله يرزقكم، الله يحفظك ويخليك، ممنون من عندك. تشوفوا لي جماله هذا القرآن، منا لفظ الجلالة ومنا اسم الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا اجور الغرام 2000 دينار، بس سعر المثقال مالته 410. ايش قد وزن هذا القرآن؟ 16 غرام و580، 16 غرام و580، مثقال 410 تقسيم 5 يطلع الغرام 82، زاد 2000 الاجور يطلع 84 الغرام كامل مع الاجور، يطلع سعره 1,395,000. قرآن يجنن، قرآن يجنن واجوره مناسبة، اجوره 2000 دينار. هاك مساء ميدالية خليجية روعة، اجورها الغرام 2000 دينار فقط، ارخص اجور على مستوى العراق. وزنه 11 غرام و620، هذا 11 غرام و620، اجور الغرام 2000 دينار، راح يكون سعرها 1,045,000. هذا الذهب اللي ياخذه زينة وخزينة، زينة وخزينة، لانه اجوره 2000 دينار، اجور كلش مناسبة. شوفوا لي جمال هالقطعة. وردة امل خوي اني دزيت لك خاص بس ما عرضت المحادثة، ما سجلتوني، هواي مشاركات والله. وردة امل، هاي وردة امل، كلك امل ان شاء الله. هاي وردة امل، هم وردة وهم امل، وردة امل. نجي لهاي الميدالية، نجي لهاي الميدالية، شوفوا لجمالها، اللهم صل على محمد وآل محمد. اجورها الغرام 2000 دينار، اجورها الغرام 2000 دينار، ارخص اجور على مستوى العراق. يلا بنات اريد البث تصعدوه، لانه ويا ما اخلص هذا كم قطعه راح نبلش لكم بالقرعة. 16 غرام و100، اجور الغرام 2000 دينار، راح يكون سعرها 1,450,000، 1,450,000، اجور الغرام 2000 دينار فقط، ارخص اجور على مستوى العراق. هاكو عندنا بتوت خليجي عدد 3، قياسهم 65 الى 66. شوفوا لجمالهن، اللهم صل على محمد وآل محمد. اجورهم الغرام 2000 دينار فقط. يلا بنات مشاركات حافز قوي حتى نبلش لكم بالقرعة. يلا لان ايش قد وزن البتوت؟ الوزن يخبل، 17 غرام و870، 17 غرام و870، اجورهم الغرام 2000 دينار، راح يكون سعرهم 1,610,000. بلاش 3 بتوت 1,610,000، اجورهم 2000. كلش حلو هذا البتوت، واجورهم 2000 دينار وسعرهم كلش مناسب. ترى البنات كلهن شاركن البثوث، عاشت ايدك فراس السعادة. 1,610,000. عندنا ذن البتوت عراقي مو لو خليجي، ذن هذا خليجي، كسرت العراقي، عاشت ايدك. ذن بتوت خليجي 3، بتوت خليجي 3، اجورهم الغرام 2000 دينار، قياسهم 68، قياسهم. ذهبكم حلو وتعاملكم احلى، بس ليش ما سجلني بالقرعة؟ يوسف الخالدي تدلل اليوم، الخوالد منورينا. يوسف الخالدي كل الهلا بيك. يوسف الخالدي. تأمر امر وبعيوني. لؤلؤة البحر ايش قد قياسن؟ 68 لؤلؤة البحر، وهذا اسمك هم سجلته، لؤلؤة البحر. ولو هالفترة صار هالفترة ما متفاعلة ويانا لؤلؤة البحر، بس انت من المتابعين سجلتش بالقرعة. قياسهم 68 دن البتوت، وزنهم 23 غرام و250 اجور الغرام، 2000 دينار، يطلعون 2,090,000، 2,090,000. شنو يطلع تعليقي؟ عافية، شارك سجلني. ام نور الموسوي تدللين. اجور الغرام 2000 دينار. ام نور الموسوي، اريد البث يصعد. هاكو ام نور الموسوي، هاي ام نور الموسوي، تمرين امر على كيف. يلا فدوه فدوه. هسه اجور 2000 دينار ذن المحابس، بس ما راح اعطيكم وزنهن. وسعرهم تشوفوا لجمالهن. ذن المحابس محابس ايطالية هادميت، قطع تحفة، اجورهم 2000 دينار فقط. توني كريم ولا مرة دخلتني بالقرعة وأنا متابعتكم. توني كريم ولا تزعلين ولا ضوجين. توني كريم هذا دليلي. اجور الغرام 2000 دينار. اي قطعة تعجبكم سووا screen وراسلوني مسار يجاوبكم. هاك مسار زبائننا. هسه ايش راح نعرض؟ راح نعرض اجور 3000 دينار. اجور 3000 دينار. نبدي بهاي السواره ال infinity التحفة ايطالية، قطعه شوفوا لي جمالها، غاية من الجمال والروعه، غاية من الجمال والروعه، وقطعه جديدة. محمد العكاشي واني ابي انا شلون؟ نجدة القدس السلام عليكم. وعليكم السلام. شوفوا لي جمال هاي القطعة الايطالية، اجورها الغرام 3000 دينار، يعني سعر غرام 88 زائد 3 91، 13 غرام، 13 غرام و380، اجورها الغرام 3000، راح تطلع 1,220,000. يابا بلاش سواره ومحبس، 1,220,000. بس شوفوا لي جمالهن، 1,220,000، اجور الغرام 3000 دينار. سواره فرفشه، وينهم جماعة الفرفشه؟ وين جماعة الفرفشه؟ تشوفوا لي هاي السواره، اللهم صل على محمد وال محمد. اجورها الغرام 3000 دينار فقط، ارخص اجور على مستوى العراق. الوزن مالتها 10 غرامات و670، اجور الغرام 3000 دينار، راح يكون سعرها 970. هاي السواره الفرفشه 970، اجورها الغرام 3000 دينار فقط. روعه، سواره تجنن واجورها بلاش. هاك مثلا شوفوا لي هاي السواره التحفة، شوفوا لي هاي السواره، اللهم صل على محمد. سواره القل، وين وجهها؟ هذا وجهها. سواره القل تجنن، اجورها الغرام 3000 دينار فقط. الوزن مالتها 6 غرامات و400، اجورها الغرام 3000، تطلع 585. سواره بلاش، سواره بلاش، 585. هاك مسار. شوفوا لي هاي التحفة، السبحة الايطالية التحفة، سبحه ايطالية تحفة. شوفوا لي طولها وفخامتها، قطعه كلش طويلة، شوفوا لي طولها، وزنجيل ايطالي وكلش فخمة، واجورها قطعه جديدة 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 بشكل، يعني نظيفة بشكل. اجورها الغرام 3000 دينار، 3000 دينار. خاف واحد ترى مستخدمة نظيفة كلش، مو اللي يسمعني يقول جديدة عباله جديدة ما مستخدمة، لا جديدة لان كلش نظيفة. اجورها الغرام 3000. اليوم هذا الميز هيك يلعب ليش؟ الوزن 24 غرام و200، وزن هاي السبحة 24 غرام و200، يعني 5 مثاقيل الا حبايه، 24 غرام و200، اجور الغرام 3000 دينار، يطلع سعرها 2,200,000. سبحه تجنن، 2,200,000. شوفوا لي جمالها، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا لي الجمال، روعه. واجورها الغرام 3000 دينار فقط. ميدالية الفيونكة كلش راقية وجميلة، واجورها 3000 دينار. حمامة السلام، السلام عليكم. وعليكم السلام. دجلة القدس، مساء الخير. اميراتي، مساء الورد عليك. ان شاء الله وصل لك الطلب. دجلة القدس استلمتيه؟ 16 غرام و760. شنو هذا كل ساعة قاعد مساء؟ ترى سقمتني مخرج ذبن بالمجر، ذبن حاطن قبالك وكل ساعة وقعه. 16 غرام و760 اجور 3000، تطلع 1,525,000. 1,525,000 اجور الغرام 3000 دينار فقط. شوفوا لي هاي السبحة، هاك عين. شوفوا لي هاي السبحة، تلملم بعد حاجة. سبحة اجورها الغرام 2000 دينار. اجورها حالات بضحكتي، مبدعين دائما، الله يحفظك ويخليك. اجورها 2000 دينار هاي السبحة. الوزن وزنها 4 غرامات و350، يعني اجورها قطعية 15000، تطلع 400000، تطلع 400000 دينار. هاك شنو؟ ها؟ شوفوا لي هاي القردانه ام النزلات، ام 3 نزلات، الفرفشه، قردانه روعه، اجورها الغرام 3000 دينار فقط. قطعه باللبس تجنن، فرفشه 3 نزلات، اجور الغرام 3000 دينار فقط. استاذ مهند بعد ما حد اتصل، انتظركم. ليش ما لحد الان ما وصل طلبك؟ مرات البارحة وصل، اليوم كلهن وصلن. اليوم سبت، باكر يوصل. باكر يوصل، عفوا اليوم سبت. لحد باكر، عفوا باكر يوصلنك، باكر يوصلنك، العفو. 11 غرام و650 اجور الغرام 3000، تطلع 1,060,000. هاي الفرفشه 1,060,000، قطعه كلش حلوة وناسكه، واجورها 3000 دينار. ادركني يا مهدي. استاذ مهند ما سجلت اسمي، ادركني يا مهدي، تدللين. هذا اسمي شو تدللين؟ ادركني يا مهدي. هاي سجلناش وتمرين امر. عندنا هاي آية الكرسي، آية الكرسي قطعة كلش حلوة، وهاي جو المثقال، يعني قطعيتها 15000، ترى قطعيتها 15 بلاش، يعني الزنجير ومدالية قطعيتها 15، إذا تقسمين المدالية تطلع 7000 أجورها، والزنجير يطلع 7000 أجوره ونص. 3 غرامات و400 في 88 زائد قطعيتهن 15، يصيرن 315,000. 315,000. لا ناخذهن النواعم مسار حتى نسحب. شوفوا لي هذا الاسوار الفرفشه، اسوار فرفشه، اجور الغرام 2000 دينار فقط. البث مو ثابت، ليش؟ ليش البث مو ثابت؟ هذا الاسوار وزنه 9 غرامات، اجوره 2000، يطلع 810. 810 اجوره 2000 دينار. عندنا هذا الكارتير، هذا الكارتير اجوره 1000، هذا الكارتير اجوره 1000 دينار فقط. هذا الكارتير اجوره 1000 دينار. بياض الثلج مو سجلناش هسه. شوفوا لي هذا الكارتير اجوره 1000 دينار فقط، اجوره 1000 دينار فقط. ايش قد الوزن مالته؟ الوزن مالته 37 غرام و370، وزنه 37 غرام و370، اجوره 1000، اجوره 1000 دينار. ارخص اجور وين تلقون هيك؟ 3,325,000، اجوره 1000، 3,325,000 اجوره 1000 دينار. كارتير يخبل، 3,325,000 اجوره 1000 دينار. هذا الكارتير بالعافية على اللي تحزه، بالعافية على اللي تحزه، اجوره 1000 دينار. ارخص اجور على مستوى العراق، والبث جاي ينزل. ليش؟ ترى ما بقى كم قطعه وراح نسوي السحبه. اسوار هندي اجوره 2000 دينار، اجوره 2000 دينار. هذا الاسوار 10 غرامات و640، اجوره 2000 دينار، يطلع 960، مثقالين وثلاث حبايات، 10 غرامات و640، اجوره 2000 دينار، يعني يطلع سعره 960,000. يا بلاش بلاش، مهند العكاشي كله بلاش. اجور الغرام 2000 دينار. هاك شوفوا لي هذا الاسوار التحفة، اسوار ايطالي تحفة، اجوره 2000 دينار. انا امس اوراق الخريف، انا امس كنت يومكم اخذت منكم ذهب، شكرا على تعاملكم، الله يحفظك ويخليك ويعطيك العافية. شوفوا لي جمال هذا الاسوار، اجوره 2000 دينار فقط. نت يمي ضعيف حيل، اعلق ما دا اسجل. بنتي عافيتي، تدرين هاي بنتي عافيتي، بنتي عافيتي. هذا الاسوار اجوره 2000 دينار فقط. اصلا راح نطلع من البث، ليش ما تسجل مشاركاتها؟ عدي الحسين عيوني، احنا صارنا هذا 10 ايام على القرعة، الاشخاص اللي مسوين مشاركات ودازين مشاركاتهم للخاص مسجل اسمائهم. اليوم يجوز انت اليوم تابعني، فبالجايات تدلل. 8 غرامات و740، اجور الغرام 2000 دينار، راح يكون سعره 785، 785، اجور الغرام 2000 دينار فقط. احنا دائما الاشخاص اللي اعرفهم متابعينا، وصار احنا تدرون القرعة صار لها شقد؟ صار لها اسبوع من اعلنا عنها، فاكيد الاشخاص اللي متابعينا ويعلقون هم راح يدخلون ويانا القرعة، والاشخاص الجدد اليوم اللي يتابعونا خليهم دائما يتفاعلون ويانا حتى نعرف اساميهم ويصيرون ويدخلون ويانا بالقرعات الجاية. احنا زبائننا تعرف صار لنا سنين كل شهر عندنا قرعتين او ثلاثة. المن للاشخاص الاكثر تفاعل ويانا، اللي مستمرين ويانا بالتعليقات بمنشوراتنا، يشاركون اللايفات مالتنا، يشاركون منشوراتنا، هذول الاشخاص يستحقون من عندنا هدايا، ودائما بكل قرعه ادخلهم وياي. 3 غرامات و200، اجوره قطعية 15، يطلع 295. هذا الاسوار 295. هاك خلي هذا ويا التراشي وطيني العضد مال التراشي حتى اعرضهن هيك. المحابس والحلق شيلهن. عندنا محابس وحلق اشكال موديلات. هذا اجور الغرام 3000 دينار، موجود فرع ميسان. بس انا ما اريد اطول البث، اريد اعرض لكم دنش كم قطعه وحتى نبلش بالقرعة. حتى نبلش بالقرعة. هاك عندنا هذا الكارتير، كارتير ايطالي، كارتير ايطالي، اجوره الغرام 2000 دينار. هذا ابو الحلق، زنجيل او كارتير ايطالي، اجوره. لعد ليش ما تكتب اسمي؟ ريحانة الارض، اول مرة اسمع اسمك. لن انكسر صار لها سنين، توني كريم صار لها سنين، بنتي عافيتي صار لها سنين، امي مملكتي صار لها سنين، يعني هواي هواي متابعين، احلاهن واتحداهن، صار لها سنين خطيه ولسه ما فايزه. نسمات هادئة هم كذلك. هسه ادخل اسمش الدليل. شيل هذا. هذا الكارتير وزنه 24 غرام و400، 24 غرام و400، اجوره الغرام 2000 دينار، راح يكون سعره 2,195,000. هذا زينة وخزينه، 2,195,000، اجوره الغرام 2000. شوفوا لي هاي التراجي، راح اعرض لكم اياها. هاي كلها اجورها الغرام 3000 دينار. اي موديل يعجبكم، اي موديل يعجبكم راسلوا على رقم مسار، راح يجاوبكم ويعطيكم تفاصيل القطع. تشوفوا لي جمالهن. اجور الغرام كله 3000. عندنا هاي التراجي كذلك، تشوفوا لي جمالهن. اللهم صل على محمد. يلا صعدونا البث حتى نبلش بالقرعة. صعدونا البث حتى نبلش بالقرعة. عندنا هاي الشباحيه الايطالية، اجورها الغرام 3000، وزنها 7 غرامات و40 سنت. 7 غرامات و40 سنت، اجورها 3000، راح يكون سعرها 640. هاي الشباحيه 7 غرامات و40 سنت، راح يكون سعرها 640، اجورها الغرام 3000 دينار فقط. عندنا هاي الشباحيه 3 غرامات و550، 3 غرامات و550، 3 و550، هاي اجورها قطعية 15، راح يكون سعرها 330,000. شباحيه شاركت ورده الارجوان، هسه اسجلك وردة الارجوان الدليل. وردة الارجوان الدليل. هاي وردة الارجوان سجلناها. شوفوا لي هاي الشباحية الإيطالية، قطعة كلش جديدة. رضا الله غايتي بالصلاة تكثر البركات، صلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل على محمد. وهم السعادة، والله يا أخويا محتاجين مشاركة، أنتم أصل الذهب معروفين بتعاملكم يجنن، ربي يوفقكم، الله يحفظك ويخليك على كلماتك الحلوة. حسين حسين ليش ما تسجلني استاذ مهند؟ مسجلك وموجودة. لن انكسر فدوى القلب، هاي العالم صايرة عوائل هنا. املي بالله امانه سجلت الدليلين. شوفوا لي جمال هاي الشباحيه، اجورها الغرام 2000 دينار، الوزن مالتها 16 غرام و920، 16 غرام و920، اجورها الغرام 2000 دينار، راح يكون سعرها 1,525,000، اجورها بلاش 2000 دينار. يلا خلصنا 2000، ما عندنا بعد 2000 خلصنا 2000. عندنا ذن قطع، هذا هم 3000. هاي قطعة جديدة ما ملبوسة وماركة فيرزاتشي، ماركة فيرزاتشي، تخم ايطالي تحفة، اجوره 3000 دينار. هذا بلاش، هذا دا يبيعون اجوره 15,000. شوفوا لي الشغل مالته، وقطعة تحفة. شوفوا لي المحبس مالته، شوفوا لي تراجياته، قطعة تحفة واجوره 3000 دينار. البث بيا فرع، هذا البث راح فرعنا الكائن كوفة، حي ميسان، داخل مجمع جوهرة العرب. خل اراويكم المدالة لان بهذا اللون ما واضحة. شوفوا لي جمالها، اجور الغرام 3000 دينار فقط. شوفوا لي جماله، اجور ال 3000 ذن راوي، هذا مو 3000، هذا جديد. لان اكو مثل. شوفوا له جماله، هاي القطعة اجورها 3000 دينار فقط. الوزن مالته 45 غرام، 40، 45 و930، 45 930 على اجور 3000 يطلع 4 ملايين و180 بلاش هذا القطعة. شوفوا له الاسوار مالته. اكو ذني. شغل بيرزاتشي يخبل. شوفوا التراكي مالته يجنن. هذا يعني هذا التخم طقم روعة. شوفوا له الشغل مالته. غرام وربع وزن. شغل ايطالي، اجوره 3000 دينار، يطلع 4 ملايين و180، تخم يخبل. هذا الخير. عندنا هذا الكارتير، كارتير كامل قردانه جديدة ما ملبوسه طبعا، اجورها 4000 دينار. قردانه وسوار وتراش، قردانه وهذا السوار مالتها وتراشي، ميدالية وتراشي وسوار، اجورها 4000 دينار. هاي وزنها 16 غرام، 16 غرام و470، 16 غرام و470، اجورها 4000 دينار، راح يكون سعرها 1,515,000. وزنها 16 غرام و470، قطعه ما ملبوسه، كارتير ايطالي كامل، سوار وقردانه وتراشي. لؤلؤة البحر بلاش والله، اسعاركم انسب الاسعار على مستوى العراق. الله يحفظك ويخليك، انتم متابعينا تستاهلون كل خير. ازهار الربيع السلام عليكم، عندك تاج بسيط؟ لا والله ما عندي. 1,515,000 هذا الكارتير يخبط. نختم باخر كارتير، هذا كارتير تحفة، يعني المتحزه خسرانة. تشوفوا لي جماله ما واضح هنا. شوفوا لي جمال هذا الكارتير، اجوره 4000 دينار. هاي القطعة تحفة، افتح لي هذا. هاي القطعة تحفة، يعني مو خياط ما عندنا اسوار وقردانه. هاي القطعة تحفة، اجورها 4000 دينار. شوفوا لي جمالها، قطعه كلش جديدة واجورها 4000 دينار. الوزن 29 غرام، 29 غرام و780، 29 غرام و780، اجورها 4000، راح يكون سعرها 2,740,000. بس هاي القطعة تحفة، كارتير حصيره شيلها، قطعه تحفة، 2,740,000 هذا الكارتير، اجوره 4000 دينار فقط. شوفوا له جماله، شوفوا له جماله، اجوره 4000 دينار. يلا بنات، مريم محمد كل الهلا. هاك صح، شيل هذا الميزان اول شيء، خلصنا من عنده. هاي اسماء الاشخاص اللي مسوين مشاركات وداخلين ويانا بالقرعة. راح نبلش نقرا الاسماء. نبدي بوردة امل حتى يكون امل للجميع. وردة امل، شمس التقى ابو سيف، الكارتير اللي عرضته اول ايش قد سعره؟ ابو الف، كارتير ابو الف لو كارتير يا هو. ثلاث كارتيرات عرضناها، ابو الف وابو 4002. ها هذا قصدك؟ قصدك على هذا؟ هذا وزنه 16 غرام و470، 16 غرام و470، سعره 1,515,000، 1,515,000. وين راحت وردة أمل؟ وردة أمل أول اسم داخله ويانا، رد مشاركات كلش قوية حتى نذكر اسماءكم، راح تصير السحبه على ذني الساعتين ال Apple Watch. يلا بنات، نور الزهراء English، سمعوا اسماءكم رجاء. لانه لا يقول لي واحد ما قريت اسمي. نور الزهراء English، وردة الارجوان، وردة الارجوان، شغل السبلت بابا. توني كريم، توني كريم. الاميرة ازل، الاميرة ازل، طبعا هواي اشكرك على تفاعلك بالصفحه ويانا. الاميرة ازل. ثقتي بالله، كذلك هواي اشكرك على مشاركاتك التحفة اللي بكثرة صراحه، هواي اشكرك. ثقتي بالله. ام مريم، ام مريم. الخياطة ام رقيه الاسطورة، على ايام تفاعلك مو هواي بس سجليك. خياطة ام رقيه الاسطورة. ضي القمر، ضي القمر، ضي القمر. طارق العبد الله، وينك؟ شو بس بالبداية شفناك. طارق العبد الله، طارق العبد الله. يوسف الخالدي، يوسف الخالدي. شنو باركشن، باركشن انجليزي، باركشن شنو؟ باركشن. عطر الورد البنفسج، عطر الورد البنفسج. حسين حسين، طبعا عندنا حسين حسين وعندنا حسوني حسوني. هذا حسين حسين، حتى لا يقولون اسم متكرر، هذا حسين حسين. سنوات الضياع، سنوات الضياع. همس الجابري، همس الجابري. شذرة الزمرد، شذرة الزمرد، شذرة الزمرد. أمير رحيم English، اليوم ما موجود أمير رحيم. أمير رحيم ليش الخياطة من ليش؟ والله وياكم دائما أصعد على البث وأشارك وياكم، كل الهلا بيش. الخياطة أم رقية تستاهلين أنت، بس ما جاي أشوفك هواي. جنة الخلود، جنة الخلود. طبعا أنا كل شخص يشارك ومنشوراتنا ولايفاتنا يعني أعرفهم وأشوفهم، فمن كثرة المشاركات أشوفهم، كثرة المشاركات قلت مشاركاتهم أشوفهم طبعا. وكذلك أنا أشكرهم أن شاركوا وما شاركوا بثوثنا أو تعليقاتنا أو منشوراتنا، أنا هم أشكرهم، لأنه هو فضل من عندهم من يشاركون بثوثنا أو يشاركون يعني منشوراتنا، فضل من عندهم وممنون من عندهم. شذرة الزمرد احنا ذكرناش قبل شوية، يعني هذا اسم الثاني راح امزقه، شذرة الزمرد مسجلش. عزيزة الزهراء، عزيزة الزهراء، عزيزة الزهراء. نون العبودي، نون العبودي هم جدا اشكرك بكل منشوراتنا وكل لايفاتنا موجودة انت، الله يعطيك الصحة والعافية وسلامي للوالدة العزيزة. ام علي English، ام علي English. ام مملكتي انت تأمر امر ابو سيوفي، الله يحفظك، الله يحفظك وما حد يامر عليك، انت عزيزة وغالية وهذا فضل من عندكم. دجلة القدس زبونة عزيزة وغالية ومحترمة جدا، وهواي تشارك منشوراتنا حتى على حالاتها، جدا اشكرك دجلة القدس. اتمنى نزوركم. ذبني بالقعلام وخلينا لك اسم او ما يصير اسمه. ام فقار، ام فقار English، ام فقار English. محمد الناصري هم كثير المشاركات والتعليقات. لؤلؤة البحر، لؤلؤة البحر. نون العبودي ما مسوين شيء، هذا شيء قليل بحقك. ماشي فرت الكاميرا عليك مساء. راحت عليك. لؤلؤة البحر. فراس سعاده، فداك روحي يا علي، كل احنا فداك، ارواحنا فدا علي عليه السلام. الصياد العربي، الصياد العربي، يلا انت لم عزل ما عليك كبير. ازهار الربيع، ازهار الربيع، ازهار الربيع. ابي بك ساكتفي، ونعم الاكتفاء. ابي بك ساكتفي. ادركني يا مهدي. شنو الاسماء الحلوه؟ عائلتي سر سعادتي، كل امل اليوم. عائلتي سر سعادتي، ويبقى الامل، ويبقى الامل. السماء الصافيه، السماء الصافيه. طبعا شذرة الزمرد هذا الاسم الثالث الك، انت شنو يابا مجنصه، بيجوز هذا الاسم الثالث الك. شذرة الزمرد. سجا الخالدي English، سجا الخالدي English، يعني احنا ما مشمولين بالتسجيل حتى نعرف. ام سيف ليش عيوني هسه اسجلك. من العكاش انا زعلت ليكون غيرت اسمي بعد ما تذكرني. شلون ليش؟ ابي بك مو ستون خليت اسمك، ابي بك ساكتفي، مو ستون خليت اسمك. لازار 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 لازار. الفراولة الحمراء، لا دي اكو فراولة خضراء، فراولة الحمراء. احلاهن واتحداهن، احلاهن واتحداهن، يا بدها تتحداكم. شنو هاي؟ مونز لايكت، مونز لايكت، مونز لايكت، يعني ضوء القمر. امير الحداد، امير الحداد هذا اسم مال المثقفين. امير الحداد. بعشق زوجي، بعشق زوجي. لن انكسر، لن انكسر، ان شاء الله ما تنكسرين طول عمرك. ام بنين الهاشمي، ام بنين الهاشمي. امي مملكتي، امي مملكتي العزيزه الغاليه، اختنا اللي دائما تشارك وتعلق، شكرا جزيلا. خادمه العقيله، خادمه العقيله. فراشة السعادة، فراشة السعادة هم كثيرة المشاركات والتعليقات، شكرا جزيلا لك. فراشة السعادة. أبو سيف، أبو سيف، بس مو أنا يعني، هذا مو اسمي، جاي ينزل بث ليش؟ أبو سيف، أبو سيف. أم نور الموسوي، أم نور الموسوي. حسوني حسوني، هذا اسمك عيوني، حسوني حسوني. يقول ليش ما تسجل اسمي؟ دجلة القدس، الله يسلمك استاذ مهند ويحفظك من كل شر، الله يعطيك العافيه. بنتي عافيتي، بنتي عافيتي. انتظار الامل، انتظار الامل. يلا بنات، اللهم صل على محمد وعلى ام يوسف، ام سيف، عمي هاي ام سيف English، يلا ولا تضوجين. ام سيف English، دللي. ام سيف English، تمرين امر. بعد اكو واحد ما مسجله؟ يلا بالخدمه. طبعا اول اسم راح يربح ويانا هاي الساعه، اول اسم راح يربح ويانا هاي الساعه Apple Watch، هي والاساور مالتها. شوفوا هاي الوان الاساور كلها موجوده، قطعه كلش حلوه. العافيه على اول اسم راح يدخل ويانا. يلا تعال مسار، هذا الاسم راح يسحبه مسار. دير وجهك منا ومنا، خلي يباعوا كل كاميرا، خل تطلع بالكاميرا. دير وجهك حتى لا يقولون زاغط. دير وجهك، وجهك، اي دير وجهك هناك واسحب لك اسم. يلا. يا الله، اللهم صل على محمد. لؤلؤة البحر فازت ويانا، اول اسم فاز ويانا بهاي الهدية لؤلؤة البحر. الف مبروك الك وبالعافية ان شاء الله، دائما الرزق الوفير. اللي فازت ويانا لؤلؤة البحر بهاي الهدية، الف مبروك لها. اما الاسم الثاني انا راح اسحبه. مسار اسحب اسمي، لا داع لا ادعي عليك. ليش المسكين؟ يلا هذا راح اسحبه اني، اسحبه لو هم خاف واحد يدعي علي يا معودين. هاي قدامكم، ادير وجهي، راح ادير وجهي واغمض واسحب. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. هذا الاسم ما لنا علاقه، هذا الاسم بيدي. يا الله، ام فقار فازت ويانا، ام فقار، ام فقار انجلش فازت ويانا. الرابحه الثانيه ام فقار، تستاهل، هي دائما فاعله، واليوم تقول كنت بمحلكم. ابو شمس التقى ليش ما مسجل؟ مسجل شلون؟ الفائز الاول لؤلؤة البحر، الفائز الاول لؤلؤة البحر، الف مبروك لك ان شاء الله وبالعافيه عليك. الفائز الثاني ام فقار انجلش، بالعافيه عليك اختنا العزيزه ومعميلتنا وزبونتنا، فازت ويانا بالهديه الثانيه. تجونا للمحل تنورونا وتشرفونا وتاخذون هداياكم، والف مبروك، وان شاء الله دائما كل المتابعين يفوزون ويانا. زبائننا الكرام ومتابعينا الغالين، اشكركم جزيل الشكر على هاي المتابعه وهاي التعليقات الحلوه من حضرتكم، شكرا جزيلا والف مبروك للفائزين. خليكم دائما متفاعلين ويانا، مستمرين بالتعليقات والتفاعل حتى تدخلون ويانا بالقرعات الجايه. شكرا جزيلا وتصبحون على الف خير.